السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وش اخباركم؟ وش اموركم؟ وش احوالكم؟ اليوم جايب لكم حلقة جديدة، وهي حلقة حتكون حماسية حماسية. خلاص راح تشوفوني. فشباب، هاي اللعبة حتكون اليوم هي من الالعاب الجديدة تقريبا، هي سيارات. شنو تقريبا؟ هي سيارات. هاي لعبة جديدة، هي من العاب السيارة، يعني العاب السيارات. تعرفون كراش؟ اللي يعرفها خلي يقول لي بالتعليقات. فشباب، هاي راح تكون يعني مثل كراش يعني، بس ذيك بلاي ستيشن، هاي بالتليفون. فشباب، اني جبت لكم، هي لعبة جدا جدا حلوة. يلعب هذا بالالعاب، هم تفتح صندوق وتروح تفجر، بس هاي بس بيها بالتقنية، اللعبة بيها اشياء خلل، يعني خلل، يعني لعبة قديمة بيها اشياء خلل، فشوية راح تكون من اصعب. فانا هسه ما اطول عليكم وهاي نروح ننطلق. okay، حلو. okay شباب، اوه اوف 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 اوف، أوف. ماشي، زين، حلو. هذا نايم، shit. هذا مصارع. اوه، ارنب. هذا شبيه؟ هذا شبيك عيني؟ عصبي. هذا fish. احب السمك. هلا انا احب اشياء مال الرعب. هلا هذا قرصان، هو قرصان مبين. هذا انا. فشباب، هاي راح تكون فهاي اللعبة ما صار لي هواي من لعبتها اصلا، صار يمكن يوم. هذول سيارتهم، بعدين نشوفهم. هاي راح تكون، هاي يمكن سيارة البنية. فما يطول عليكم ونروح ننطلق نلعب اول مهمة، play. فيلا خلينا ندسنا play. وهاي ترى شباب هاي بيها على الفلوس هاي من هنا. Shit، وخر من يمي لا اشوفك. الحلو بيها الشطخ ينكسر. هلا قتلت الدجاجات. هلا انا خسران، انا خسران. العب. اني ماكو لعبة ما خسرت بيها والله شباب. حلو، خلينا نتقدم على الاقل. ايوه، واخيرا اخذنا شيء. اي صاروخ، فجر. إيه لا لا، شنو هاي؟ يا معود لا، خجلتنا، فضحتنا. بس هاي شنو يا شباب؟ اي وين؟ عجيك عين على كيفك. ايه هاي بكراش، هاي والله موجودة حتى بكراش. ها اب لا بشرفي يا معود، وخر هسه، خوف الدجاجة هسه، وخر. والله ما حد خسرني غير الدجاجة. العفو. Again again، ما حد خسرني غير الدجاجة. شوف شكولاتها، تدعف شكولاتك على صفحة. وخر، دا اقول لك وخر. هاي عندنا قبل استاذ، هو جينا بالرياضيات، كنا نقلد عليه بس على كلمة واحدة، نقول له، قلنا دا اقول لك اسكت، واحنا هاي كنا نقلد عليها هواية. هاي بالاول العب، احنا كنا هواية نقلد عليه، بس هسه غلس. انا العب لعبة لو قاعد اقلد على معلم، والله ما ادري. هم زين اخذتها. اخذ الدرع، اخذ الدرع، اخذ الدرع. لا لا، حرامات طشت الفاكهة. اوه، اكو مكان مختصرة. انا اقول عبد الله انت غير صاحب يوتيوب، انت غير تعرف اشياء. والله شباب ما ادري. العاب كسر، ما خليكم اليوم تقعدون. هاي فزت مركز الاول، قلت لكم هو اللي خسرني صوش الدجاج. انا ما عليه، طلعت لي شوكولاته. انا الشاعر شو اشرب شوكولاته. نروح ننطلق الى مرحله ثانيه. افتح مرحله ثانيه، العب بلاين. فشباب اهو بس لا تقولوا عبد الله تختم. فانا نسيت شباب انا اقول لكم، راحت. فنسيت شباب اني اقول لكم شغله واحده، بكل فيديو ما تسويها الرابط. راح كل فيديو انزل لكم رابط Clash of، لا Clash of، Clash Royale. ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ okay شباب، فكل فيديو اسوي انزل لكم هم Clash Royale وهاي اللعبة. والله هاي اللعبة حلوة، اكو ناس ما يحبوها، ما يحبون هيك شغلات. او السلطان قتلته لطير. هلا عندي اثنين منها وانا اكرهها، ما استفادت بيها اي شي. غلس روح. لا والله استفادت. انا اكره هاي لان شباب اكره انا هسه. اهو هم انت قبالة شفتك اهو. يلا المركز الثاني، المركز الثاني، لا الرابع، الرابع. حققت مركز الرابع، يعني فايز. نعيدها ايه افوزها والله ما خليكم هنا. ها خير، هاي السيارة سجلت، مبروك. يلا عمي يلا. تقولون هاي شنو هاي؟ والله اني ما ادري هاي شنو هاي، بس شو اسوي؟ اوه اخذت انجاز، غلس بهلس. يلا مو قادر ناخذ انجاز. اشكر الدجاجة. والله افلشك. ايش مر لي طوبات. ايه سويك طوبة والله. خذ هاي المادة اللزجة، يا لزجة مادة هاي جير ما ادري شو اسمها، صاروخ. هاي احتفل بصار بيش، هاي احتفل شو اسوي بيه؟ انتظروا والله كريم. اهو هاي حطب بالسلطان فزت. هاي انا قلت لكم الصوج ماكو واحد فاز، بس انا لازم افوز. انا طبيعتي لما العب لعبة افوزها، قصدي افوزها. اي انا المركز الاول، اخسر احقق مركز الاول. خلينا نلعب هاي اللعبة اللخ. هم السماء. او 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 sorry sorry. العاب وحدي، انا راح العب شنو؟ هاي وحدي؟ يلا نلعب وحدنا. شنو هاي؟ اي اي لا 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 بشرفي. اي روح روح لا بشرفك. فشباب مثل ما تشوفون هاي كل ساعة اخذها لان قالوا انت زمال بيها. اي هاي زمال بيها انت. فمثل ما قلت لكم ان هاي اللعبة جدا سخي، قصدي حلوة. شكولة الدجاج، ليش نضرب الدجاج؟ يطبك مرض، طبك مرض، طبك مرض، طبك مرض، طبك مرض. بالحقيقة هسه اليوتيوب صار فاشل، تدرون ليش؟ لأن يعني اليوتيوبر غير قام ينزلون مقاطع تحشيشية، صدق تحجون؟ ف هاي خلصنا بعد. فشباب بدل فشباب انا عندي قناة احبها، ماكو فشي ما منزل لك Uncharted، God of War الجزء الاول، الجزء الثاني، يعني اشياء حماسية وخرافية لا وجود لنا. لا هي قناة انجليزية، بس بشنو الفايدة؟ سوى الولد نزل فيديو واحد، او اسف على صبعي، حلو هيجي. فنزل فيديو، احنا خلصنا، فنزل فيديو واحد، فيديو واحد تختيم. تعرفون ايش قد مشاهداته؟ تعرفون ايش قد مشاهداته؟ تعرفون ايش قد مشاهداته؟ اني معلم هو اكثر من قنوات، يعني ما اعرف شو اقول لكم والله، حتى نسيت اسم القناة. طيب اوه طفت الكهرباء، فهاي طفت الكهرباء، احنا نغسل فيه. فشباب مثل ما قلت لكم، تدرون يعني ما اريد احكيها، ما اريد احكيها، يعني والله ما اريد احكيها، والله فضحة. فمشاهداتي يمكن تطلع 30، مو 30 يعني اكثر. قناة يوتيوبرية عالية. انا احب انزل مقاطع تحشيشية. فشباب، ما صار، طفت الكهرباء واليوم جمعة. فشباب، لا تنسون ال like والاشتراك، واريد تعليقاتكم ان تقولوا لي الاسياد او فريق ماكس عبد 2016. فطفت الكهرباء مفاجأة فجأة، عادي، بس اني حتى لو طفت الكهرباء تقدرون تشوفوني انا حتى. فشباب، لا تنسون ال like والاشتراك والتعليق اهم شي. bye bye ومع السلامة والى اللقاء.